رابح. السلام عليكم ليكيب. اليوم لانيفرسير ديالي. ايوي anniversaire باللغة الإسبانية مخيرس. Sergio Ramos fajitas Sergio Ramos fajitas باللغة الألمانية Schweinsteiger nicht Achtung Schweinsteiger nicht Achtung وبالشينوية in Chinese. Brasilian Ping Pong Brasilian Ping Pong وكم احنا ديزالجيريان لازم نغنوها ثاني بالدرجة. الانيفرسار ديالك نهار جا انتيك وان شاء الله ناكلوا الكاطو هذا. ايلو الكادو. هنقول لكم عفسه جماعه جبر بين ما كانش كاب الجزائريه ما كانش ما يهمش. الموس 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 كيما شفتو جوايز انيفرسير ما كاش بالجزائريه. اييه لا عرفته صح علاش يا اخو؟ على خاطر كاين عباد اللي ميم لانيفرسير يتوسوسوا لها يكرهوا كلش وكونتر كلش يا خويا. عباك شمسو سبحان الله كيما اليوم هاد لاطات زدت انايا. ياك راك تحكي لانيفرسار. لا بعيد الشر بعيد الشر. واش حبيتو ترجعوا هاد الحومه ماشي رجال، حنا جامي نديرو لانيفرسار. ماشي لانيفرسير اخويا. بالك ونفيق لك حبيبي حاول خلي الميساج تاعك، الانيفرسير تاعك العشيه، راني جاي نجيب لك كادو، وزيدو نديرو فيها سيلفي. يا واش راني نسمع لانيفرسار تماك حايب نجبد الموسم الوشام ونضربك به. اليوم تتقاس. ايه غلط. اليوم تتقاس. راك غلط فيا شمسو والله راك غلط. صح هادو كان ريزومي لكم لانيفرسير. كاين زوج حاجات، سوا يديروا لك لانيفرسير سوا ما يديرولكش لانيفرسير. البروبليم ماشي يديروا لك ولا ما يديرولكش، البروبليم كي طيح لانيفرسير ديالك في لامام دات مع صاحبك واحد اخر. يدوها ليستر يدوها ليستر. يدوها ليستر وميدو يحفل في الرطاس جواليز anniversaire شمسو Joyeux anniversaire شمسو المحروم عايش مظلوم بين اصحابه. خوتي يا وليدو احنا ثاني لانيفرسير تاعي اليوم كيما شمسو. اقسم بالله على ملا Joyeux anniversaire شمسو Joyeux anniversaire شمسو لكن المحروم عايش مظلوم بين اصحابه. دوكا لحقنا الحاجه تريز امبورطونت في لانيفرسير، لو كادو افيك ان او على فان. مي كاين الناس اللي يحبوا يديروا لك سسبانس، شغل انت تشوف كادو وتفرح مي ومن بعد شغل ما نقدرش نفهمكم. شوفوا I believe I can fly. I believe I can touch. بليكات بزاف عليك سامريا. ماشي بليكات. شوف مليح واش كاين لداخل هذه بطاطس تاع مرميه في الدار خير من البليكات. شوف تعرف خوك واش يخير فخار خو. الفخارة والانيفرسير كل واحد كيفاش يديرها. صا الوقت اللي رانا فيه كاين اللي يرجعوها شغل عرس، وكاين دي زاجونس سبيسياليزي هما اللي يورغانيزيو هاد لي زانيفرسير، زعما لي زانيفرسير دو لوكس. المراسل ديالنا جاب لكم بعض المقتطفات. مرحبا بك في اكبر جمعيه تنظيم حفلات عيد ميلاد. جمعية سنوات حلوات تورغانيزي لي زانيفرسير غير لي ستار. بار اكزومبل ماريا كاري لو كوزان تاعها جيم كاري. ايبا واش درنا لهم في لانيفرسير؟ ولادهم حففنا لهم كامل دي كوب كاري. يعني قعدنا في الكاري مربع. انا هذا واش راني نحوس تورغانيزيو لي انيفرسير انوبليابل. انوبليابل تسقم لك غالي شويه مسيو انوبليابل. انوبليابل رايحه تستقام لك، حنا نبروبوزيو لك حاجه اوبليابل. تحب اوبليابل دوك نوض ندير لك انيفرسير اوبليابل يعني. انا ما تساعدنيش اوبليابل، حبيت انوبليابل يبي نخلص. اوكي يا با بروبليم. الوغ شوف في الانيفرسير ان شاء الله حيكونوا لي ميور 30 كلون دو موند، لي ميور ما كاش. حيكون ميم لو غران نونو فرفور تاع لوزبيكستان. وما يخفى عليكش بلي حنايا في الشمع داركم نرجعوها كامل شمع تولي تضوي، والسر ديالنا الشمع تاع النمر. شوف هنا دير في بالك بلي هاد النمر اون بيرسون رانا مربيينو، وانا نعطيولو ياكل الشمع اللي كانوا شعلوا عاودوا طفاو.
بالمناسبة ولا غير ياكل حاجة هاي عاد شويه شمعة الله يبارك. رومانتيك. حنا ما عندناش دي باتيسي، حنا تالمو نقيمو لو كليون، عندنا دي زارشيتكت. لو غاتو يكون فيه 5 متر كاري سور 18. اي الارشيتكت سي مسيو جون غاتو. جون غاتو سي ان ارشيتكت باتيسي، يكونوا دي فروي انتيغري والشمع يخرجوا يعني يشعلوا يطفاو ويعاودوا يدخلوا. اكزاكتومون. فوالا. اي في مجال الغناء يعني ثقافة جبنا لكم لو ميور، سي لو شونتور الشاب الزربوعي. الشاب زربوعي كوني مونديال وداير لو بوز مسيو دير فيه لا كونفيونس. الشاب الزربوعي رايح يزربع لك لانيفرسير تاعك. شوف الفرحة من دوك، شوف اي تتزربع الفرحة في وجهه. شو وليدك وبدا يتزربع من دوك تزربع باش تشوف الله يبارك. الزربيع. واش رايك؟ يا خويا زربعوا لي الحالة يا خويا. لو كان تعطينا لا دات باش كنورغانيزيو لو جور تاع لانيفرسير ديالو. بيان سور لو 15 فيفري. 15 فيفري امبوسيبل. عندنا وليد ديكابريو لو 15 فيفري. اي 16 17 18 امبوسيبل ثاني باسكو كاين 3 شواده تاع بلانيت دي سانج. وعندنا كذلك لو 19 20 عندك موغلي وطارزون ميم جور. لو 22 دورا ليكسبلوراتريس. فوالا الوغ عندنا حتى لو 15 نوفمبر الى حبيت دير لانيفرسير تاع وليدك 2018 بيان سور. واي بصح انا وليدي ماشي زايد لو 15 نوفمبر. مسيو السفلاوي مسيو عبد الله ما تقلقش. ما تزيدش تجيب لي السوسيال. مسيو ما راكش نيمبورتو هنا. شوف معليش ديروا لا دات اللي حبيتو، انا سلكوني برك هذا ما كان. اوكي سي بون. السفلاوي مسيو عبد الله وين مبروك عليه، زربع له لادات. راك مزربع. كيما شفتوا ولات هكذا الحاله، وتلقى هذاك الشيء بالراس مسكين مخلص كاش 100 مليون باش مع الاخر يلقى لانيفرسير ديالو هكذا. هذا هو الزربواعي. هذا هو وي. جوايو اني زربوعي. جوايو اي شويه كوره جوايو اني زربوعي. جوايو اني زربوعي. لا فرحان باللاجا صغيرة. هذه هي شي قلت لي 50 كيلومتر. سي 50 ملم وصح كاع واش كاين داخل بيفو غوتي والله ما تحقروش بالعين هذا. راني مزربع. شمعة تاع انمر ماشي تاع اسباع. الله يبارك. الحالة اللي كان فيها شاي بالراس خلاته يجبد المسدس ويقرص على السفلاوي وعبد اللاوي. الله يرحمهم. الله يرحمهم ساكن. وعلى هذه لازم نحبسوا الفيديو. ما نخليكمش تروحوا هكذا. كاين البي تي زي هاكو حين تضحكوا. قبل البي تي زي الفيديو الجايه نتوما ديروها وانا اللي نتفرج. هاد الفيديو تقدروا ديروها وين كنتوا، لعبوا فيها نامبورت اكسيون عجبتكم لي فيديو ديالي وبعتوها لي في لاباج ديزر جوكر، ومن بعد انا ندير لهم مونتاج نرجعهم فيديو وحده ونديرها في يوتيوب. ليدي هادي جاتني كي لحقتني فيديو مع عند ادلانك ديورا سا ما انكوراجي. ميرسي بوكو دبابه. Salam alaikum à tous. Voilà, avec cette vidéo, je voulais féliciter notre Shemsou, notre DZ Joker, pour avoir atteint le million sur Facebook. Et Inch'Allah, pourquoi pas le milliard. En tout cas, bon courage à tous. Continue comme ça à toi, Shemsou, de nous faire plaisir autant et nous rendre vraiment heureux avec ces vidéos. Et bon courage à tous les Algériens et à tout le monde, Inch'Allah. Salam alaikum. Salam. هيا بعت البي تي زي خلي الناس تضحك. عطيني نعطيك لو موديل تاعنا حتكون الارشيتكت سي جون غاتو. جون غاتو هذا يعني انا ديزينيك يا خويا جون غاتو تاعك هذا. شوف يديك الله يبارك. جزر بعيده وشوف شوف شوف فيفري سي شارجي. لو 16 ثاني عندنا بلانيت دي سانج كاين 3 سانج عندهم. يا وليد الناس هاد الدنيا مرازي. يضحك اصبر هذه السيدي ما بقى سكتو سونتيمونتال. ويلا كونك مراز ما تقلري في الديب البحر. والانيفرسير هادي ماشي بي تي زي، هادي باش نقول لكم ميرسي بوكو يعطيكم الصحة و ابونيو في لاشين يوتيوب ديالي. كليكيو هنا في 26 يطفاوش معاه عندك ما يطفاوش باش تابوني برك. طفات وحده عاود نشعلها.
لكن اللي كاين هنايا باش يلحقكم كامل جديد وباش ما حنا نكملوا لي فيديو. ايا تهلاو في روحكم اي جوايو مانيفرسير. مانيفرسير معناتها لانيفرسير ديالي. جوايو مانيفرسير. مازال ما كليك هذا تسمع فيها غني كليكي. جوايو مانيفرسير.